ماشي سهل، الرطوبة ما كتعاونش. الماتش الاول كان شوية الخوف، c'est normal مع les résultats اللي طراو من الاول la compétition. حق الدراري باغيين، الدراري عارفين شنو باغيين. دخلنا مزيان في الماتش، كان شوية الخوف في deuxième mi-temps، ما دخلناش. ديما كترا لاي فرقه. كنتعلموا باش نجيرو les temps forts، les temps faibles. واحد compétition اللي ما غاديش تكون سهله، بالحق الحمد لله عندنا الثقه، عندنا دراري في le banc اللي يقدروا يعاونوا. خصنا انا نعرف ندير les bons changements. شفتوا اليوم دخل شيبي، عطية الله ما كانش يقدر يدخل، ابدي دخل، بوفال كان شوية مريض الصباح. on veut des joueurs 100%. والصراحة c'est un grand joueur سوسو، جا لعندي قال لي ما نقدرش نبدا، ما عنديش 60 دقائق. donc احنا غاديين. عندنا عادلي مسكين، شفتو مع الموت ديال الوالدة ديالو الله يرحمها، ما كانش موجود. وعندنا الدراري اللي مهميه ندخلوا في هذه la compétition، نفرحوا الشعب ديالنا، وحنا غاديين بالثقة ديالنا ان شاء الله. هذيك la gestion d'effort اليوم كانت ممتازة وليد. كنعرفوا هذيك la gestion d'effort على مدار دقائق المباراة مهمة بالنسبة للمنتخب الوطني. هذه اللي عجبتني، الدراري بداو كيفهموا. من الاول كنهضروا على هذا الشيء، كيفاش نجيريو les temps forts، les temps faibles. هذا climat ولا بغيتي تمشي تبريسي ديما غيصيدوك وما غاديش تكون سهله. خصنا نعرفوا امتى خصنا نمشيو، امتى خصنا نشبروا الكره، امتى ما نبريسيوش. بداو كيتعلموا، اليوم داروها، واخا مرة مرة بغينا نبريسيو ما قدرناش وخلينا des espaces. بالحق on espère grandir avec la compétition.